يا مساء الرعب على أحلى إخوات في الدنيا. الحكاية دي بدأت من حوالي سنتين. أنا أحمد مهندس معماري، وحياتي كلها عبارة عن شغل في مواقع طول اليوم. والصيف ده بالذات كان فيه ضغط شغل عالي جدا، وبالعافية عرفت آخد أسبوع أجازة في آخر الصيف. فقلت لمراتي هبة، بقول لك إيه رأيك نروح نصيف في شقة خالي اللي في العجمي؟ قالت لي يا ريت طبعا، بس هندخلها ازاي؟ الشقة دي مقفولة من يجي 15 سنة، من وقت ما خالك سافر. من ساعتها محدش راحها ولا اتفتحت أصلا. قلت لها ما انا كلمت خالي طبعا، وقال لي هتلاقي المفتاح مع البواب. بس طبعا مراتي كالعادة كانت قلقانة وقالت لي ما ناخد شقة تانية احسن يا عم، الشقة دي مقفولة بقالها كتير ومش عارفين جواها ايه. بس بعد اقناع كتير مني ومن البنات، الحمد لله وافقت. وقتها حضرنا الشنط على طول واتحركنا في نفس اليوم. واول ما وصلنا لاول القرية، لقيت مراتي بتقول لي احمد المنطقة دي مقطوعة قوي، انت متأكد ان الشقة هنا؟ قلت لها ايوه طبعا متاكد ان الشقه هنا، وبعدين دي احلى حاجه، يعني هدوء ومفيش زحمه والبحر فاضي والدنيا احلى روقان. والمنطقه دي اصلا عباره عن مدق طويل، بتمشي فيه حوالي 10 دقايق، جنبك رمله من ناحيتين لحد ما توصل للقريه دي. واول ما وصلنا للعماره، العماره كانت اول صف على البحر، وبلكونتها كانت واسعه جدا. المهم نزلنا الشنط من العربيه، والجو كان تحفه الصراحه، ريحه اليود والهواء والبحر كانوا مخلينا كلنا في حاله روقان. واول ما دخلت من باب العماره ناديت على البواب على طول، واول ما ناديت لقيته طالع لي بسرعه. كان راجل عجوز قوي، ممكن عنده فوق ال90 سنه، وشه كله مكرمش. بس اول ما شافنا اول جمله قالها على طول من غير ما يسال اي حاجه: ما عندناش شقق للايجار هنا يا باشا. كان بيقولها بطريقه اكنه عايز يقول لنا انتوا ايه اللي جابكوا هنا اصلا. وقتها انا رديت عليه على طول وقلت له لا، انا طالع شقه الاستاذ سامح اللي في الدور الثالث. هو قال لي ان المفتاح معاك صح؟ لقيت البوابة اتخض كده وراح داخل الأوضة بسرعة بتاعته من غير ما يتكلم معايا. وبعديها طلع على طول واداهولي، ودخل الأوضة بتاعته تاني وقفل الباب. لقيت مراتي بتقول لي هو ماله ده، في ايه؟ قلت لها عادي، راجل عجوز ما تاخديش في بالك. يلا بينا نطلع الشقة. وأول ما طلعنا الشقة وفتحت الباب، الشقة كانت ريحتها كمكمة وكلها تراب. لقيت مراتي على طول بتقول لي يا خبر يا احمد، الشقه واسعه قوي ومليانه تراب، دي عايزه جيش عشان ينظفها. طبعا اول حاجه بتيجي في دماغ الستات النظافه على طول. المهم قلت لها عادي يا هبه، بكره الصبح ان شاء الله اكلم البواب يجيب اي حد ينظفها. تعالي دلوقتي بس ننظف اي كلام كده عشان نعرف نقعد. وفعلا حطينا شنطنا ونضفنا اي كلام كده، وبعديها طلعنا البلكونه نتعشى. وكنا قاعدين نضحك ونهزر والجو كان جميل جدا. وقاعدين بقى نخطط لبكره هننزل المايه الساعه كام. بس واحنا قاعدين سلمى بنتي قامت تجيب حاجات من المطبخ، وهي راجعه لقيتها بتقول لي بابا الطرقه مليانه مرايات كتير قوي. انا اتخضيت من شكلي وانا راجعه من المطبخ، يا بابا شكلي كان مختلف في المرايه. وسلمى دي بنتي صغيره عندها 5 سنين، فطبعا ما خدتش على كلامها وقلت لها يا حبيبتي عادي، هتلاقي المرايه بس مش نظيفه وعايزه تتمسح. وعديت الموضوع وكملنا سهرتنا، وبعديها دخلنا عشان ننام. وتاني يوم اول ما صحينا الصبح نزلنا على طول على البحر. واليوم كان تمام قوي، مفيش اي حاجه غريبه لحد ما رجعنا البيت. لقيت هبه مراتي بتندهني وهي في المطبخ وبتقول لي هو انت جيت الشقه دي واحنا في البحر؟ قلت لها لا طبعا، انا معاكم من اول اليوم، اشمعنى في حاجه ولا ايه؟ لقيتها بتقول لي اصل انا كنت سايبه الاكل في التلاجة قبل ما انزل، ودلوقتي لقيته محطوط كله على الرخامه. وقتها انا ضحكت وقلت لها تلاقي سلمى ولا ندى كانوا جعانين فطلعوه، مش حوار يعني يا حبيبتي. وبعديها اكلنا ودخلنا الاوضه ننام شويه من تعب البحر ده. بس وانا نايم صحيت على صوت كركبه جايه من الطرقه. بصيت على مراتي والبنات، لقيتهم نايمين كلهم. وقتها انا قمت اشوف ايه اللي بيخبط ده بره. ما لقيتش اي حاجه غريبه بره، فقلت في سري شكلي كنت بحلم ولا حاجه. المهم رحت المطبخ عشان اشرب كوبايه ميه. واول ما دخلت المطبخ لقيت المعالق بتاعت الغدا كلها مغسوله ومحطوطه في المطبقيه، مع ان هبه مراتي قبل ما تنام قالت لي لما نصحى بقى نبقى نغسلهم عشان انا تعبانه ومش قادره. في اللحظه دي سمعت صوت خربشه جايه من الطرقه تاني. ناديت وقلت يا هبه انت صحيتي؟ يا بنات في حد فيكم صاحي؟ ما سمعتش اي رد. وقتها انا جريت على الاوضه بسرعه لقيتهم كلهم نايمين. طلعت تاني لفيت في الشقه كلها، ما لقيتش اي حاجه. وقتها انا كنت قاعد اهدي نفسي واقول اكيد بيتهيألي او في حد من البنات او هبه صاحيين وبيعملوا فيا مقلب. بعديها عملت لي كوبايه قهوه ورحت قعدت في الصاله. وفجاه وانا بشرب القهوه سمعت صوت تكه جايه من اوضه الكراكيب بتاعت خالي. الاوضه دي الوحيده اللي ما فتحناهاش من ساعه ما جينا.
علشان خالي لمّا كلمته قال لي: "الأوضة دي فيها كراكيب كتير وأوراق تبع خالي، فبلاش تفتحها عشان البنات ما يلعبوش في حاجة ويضيّعوا حاجة." بس الصوت اللي أنا سمعته ده كأن حد بيخبط بالراحة على باب الأوضة دي من جوّه. وقتها أنا قُمت وقفت قدّام الباب وحطيت ودني عليه، وكنت لسه سامع صوت التخبيط ده، والصوت ده كان معاه صوت حد بيتنفس من ورا الباب. في اللحظة دي من رعبي أنا خبطت على الباب وقُلت: "هبة أنتِ جوّه؟" وأول ما قُلت الجملة دي سمعت صوت هبة واقفة ورايا بتقول لي: "مالك يا أحمد أنت بتندهني ليه؟" لفيت بصيت ورايا لقيت هبة. رجعت تاني بصيت على الباب، ساعتها لقيت أكرة الباب بتتهز كأن حد بيحاول يفتحه من جوه. كانت بتتهز بالراحة. لقيت هبة قربت عليا وبتقول لي: "مالك يا أحمد بتبص للأكرة دي ليه جامد قوي كده؟" قلت لها: "هو أنت مش شايفة إن الأكرة بتتحرك؟" لقيتها بصت للأكرة وبتقول لي: "فين ده ما الأكرة ثابتة هي يا أحمد. مالك يا حبيبي في إيه؟" وطبعًا عشان ما أقلقهاش قُلت لها: "لا يا حبيبتي أنا باهزر بس معاكِ، روحي صحّي البنات وأنا هافتح الأوضة دي أشوف فيها حاجة كده، كان خالي قايل لي عليها." وفعلًا هبة راحت تصحّي البنات وأنا فتحت الباب، وأنا حرفيًا كنت مرعوب. بس الأوضة ما كانش فيها أي حاجة غريبة، زي ما خالي قال لي بالضبط إنها أوضة مخزن أو كراكيب. كان فيها شوية كراسي مرصوصة فوق بعضها، وصناديق خشب كتيرة، ومراية كبيرة أوي بطول الحيطة كلها، كانت متغطية بملاية لونها أصفر. قعدت أدور تحت الكراسي ورا المراية أشوف لو في فار حتى ولا أي حاجة، ما لقيتش أي حاجة. بعديها قلت لنفسي والله أنا شكلي فعلا كان بيتهيألي، وطلعت من الأوضة وقفلت الباب. في الوقت ده أنا كنت قاعد أقنع نفسي إن أكيد أنا بيتهيأ لي ومفيش أي حاجة غريبة في الشقة. بعدها قعدنا في الصالة كلنا بنتفرج على التلفزيون، وعلى الساعة حوالي 10 بالليل كده بنتي ندى الكبيرة قامت عشان تجيب الشاحن بتاعها من الأوضة. فجأة لقيتها وهي في الأوضة بتزعق وبتقول: "يا بابا خلي سلمى تبطل الحركات دي، مش كل شوية ترميلي حاجتي كلها في الأرض." قمت بسرعة ورحت لها الأوضة عشان أفهم في إيه. لقيت شنطة ندى مفتوحة وهدومها كلها مرمية في الأوضة. وقتها أنا ندهت على سلمى وقلت لها: "أنتِ ليه يا حبيبتي عملتِ كده في حاجة أختِك؟" لقيت سلمى بتقول لي: "والله يا بابا أنا ما عملتش حاجة، أنا قاعدة معاكم من الصبح." وقتها أنا سكتّ وحاولت أهدّي ندى وأساعدها في لَم الهدوم بتاعتها. ولمّا خلّصت معاها وطلعت من الأوضة، لقيت هبة واقفة في المطبخ وبتقول لي: "أحمد، أنا لسه شايلة المعالق اللي أكلنا بيها دي في الدرج، إيه اللي طلّعهم على الرخامة؟" في اللحظة دي لقيت نور الشقة كلّه اتطفى، والشقة كلّها بقت ضلمة. ولّعت كشاف تليفوني بسرعة ورُحت أشوف لوحة الكهربا، لقيت كل المفاتيح مرفوعة وما فيش أي مشكلة. لقيت هبة بتقول لي: "أنا مش مرتاحة للشقة دي يا أحمد، يالّا بينا نمشي دلوقتي." قُلت لها: "مش مرتاحة ليه يا حبيبتي؟ وبعدين هنمشي بالليل كده إزاي؟ ما النور عادي بيقطع، أكيد في عُطل وهيتصلّح بسرعة." وبعديها رُحت الشباك عشان أشوف في المنور الجيران عندهم نور والّا لأ، لقيت العمارة كلّها ضلمة. وقتها أنا اتطمنت شوية ورجعت لهم وقُلت لهم: "عادي يا حبايبي، هتلاقي في عُطل بس وهيخلّصوه بسرعة، العمارة كلّها مضلّمة." بس هبة مراتي كل اللي على لسانها: "أنا مش مرتاحة يا أحمد يالّا بينا نرجع." وطبعًا مع زن البنات إن هُم مش عايزين يرجعوا، اتفقنا إننا ممكن نمشي بكرة والّا بعده، مش هنكمّل الأسبوع كلّه. وبعديها دخّلنا البنات الأوضة وولّعنا لهم شموع، وأنا وهبة قعدنا نلِف في الشقة، كنا عايزين نشوف هل فعلًا في حاجة غريبة والّا إحنا فعلًا بيتهيأ لنا. وبعد حوالي 10 دقايق النور رجع تاني، بس الشقة من بعد ما النور رجع بقت طبيعية. اليوم كله عدّى ما فيش أي حاجة غريبة حصلت. بس هبة لقيتها بتقول لي: "باقول لك إيه يا أحمد، إحنا بكرة ننزّل البنات الصبح البحر، وأول ما نرجع نحضّر شنطنا ونمشي، أنا برضه لسه مش مرتاحة للشقة دي." قُلت لها: "والله عندِك حق، باقول لِك إيه، طب تعالي ننام دلوقتي ولمّا نصحى بكرة الصباح رباح نشوف هنعمل إيه." وفعلًا دخلنا الأوضة وهبة نامت على طول، وأنا ما كنتش عارف أنام، مش جاي لي نوم. بس أنا بما إني مهندس فكنت باقنع نفسي إن كل حاجة كان ليها تفسير، سواء النور اللي قطع ده أكيد في عطل فني، الصوت اللي في الأوضة أكيد في فار أو حاجة إحنا ما شُفتهاش، والمعالق اللي اتغسلت لوحدها دي ممكن حد من البنات هو اللي غسلهم. كنت باحاول ما أصدقش حاجة مش منطقية، وفضلت دماغي شغالة كده لحد ما عيني راحت في النوم. وفجأة وأنا نايم سمعت صوت حنفية مفتوحة ونازل منها صوت مَيّة قوية. وقتها أنا قُمت بسرعة ورُحت على المطبخ، لقيت الحنفية مقفولة. دخلت الحمام لقيت الحنفيات كلها مقفولة. وقفت في الطرقة وقعدت أركّز في الصوت ده جاي منين،
لقيته جاي من أوضة خالي المقفولة. رحت عليها وفتحت الباب بسرعة، لقيت الأوضة زي ما سبتها الصبح، بس الأوضة دي كان فيها حمام. بصيت على الحمام، لقيت حنفية الحوض بتاعته فعلا مفتوحة، وهي اللي بتنزل المية دي. رحت عليها وقفلت الحنفية، لقيت الحنفية اتقفلت. وطبعا ده مفيش منطق يقول إن الحنفية اتفتحت لوحدها، لأن الحنفية اللي فيها من النوع القديم، اللي هي لازم تلفها كتير عشان تتفتح. في اللحظة دي سمعت صوت حركة في الأوضة. طلعت من الحمام بسرعة، لقيت الملاية اللي محطوطة على المراية لقيتها واقعة على الأرض. وقفت مكاني وبصيت على المراية وأنا مذهول، مفيش هوا دخل عشان يوقعها أصلا. لقيت انعكاسي في المراية موجود، بس ما كنتش لوحدي. كان في ست عجوزة ساندة ايديها على كتفي وهي واقفة ورايا. في اللحظة دي انا اتنفضت من مكاني ولفيت بسرعة، ما لقيتش الست دي واقفة ورايا. رجعت تاني بسرعة وبصيت على المراية، لقيت الست اختفت. وقتها انا طلعت من الأوضة جري وقفلت الباب بسرعة، وانا مش قادر حتى اخد نفسي من كتر الرعب. واول ما قفلت الباب سمعت صوت سلمى بنتي قاعدة وبتضحك في الصالة. اتسحبت بالراحة وطلعت على الصالة وأنا مرعوب، عشان أنا متأكد إن سلمى نايمة في الأوضة. وأول ما طلعت الصالة لقيت فعلا سلمى بنتي قاعدة في نص الصالة، وكانت ماسكة دبدوب وقاعدة بتتكلم معاه كأنه بني آدم. قلت لها: سلمى حبيبتي، انت ايه اللي صحاكي دلوقتي؟ وايه الدبدوب اللي معاكي ده جبتيه منين؟ لقيتها بتقول لي: طنط اللي كانت في البلكونة دخلت لي الأوضة وصحتني، وقالت لي انت نايمة مكاني، وادتني الدبدوب ده، وقالت لي اطلعوا العبوا بره في الصالة عشان هي عايزة تنام. طبعا انا بسمع الكلام ده وانا مذهول. قلت لها: طنط مين يا حبيبتي؟ مفيش حد غيرنا في الشقة. لقيتها بتقول لي: طنط يا بابا، اللي موجودة هنا من ساعة ما احنا جينا، وبتقعد كتير في الأوضة المقفولة، وهي اللي بتغسل المواعين وبتنظف الشقة عشان ماما تحبها. قلت لها: حبيبتي، طب وريني كده طنط دي فين؟ لقيتها بتقول لي: هي نايمة في الأوضة مكاني على السرير، تعالى ندخل لها. بعديها لقيت سلمى قايمة ومسكت إيدي وخدتني معاها على الأوضة. وأول ما دخلنا الأوضة لقيت هبة وندى نايمين ومفيش حد معاهم. قلت لسلمى: يا حبيبتي مفيش غير أختك ومامتك اللي في الأوضة. لقيت سلمى بتقول لي: يا بابا انت مش شايف طنط؟ ما هي قاعدة على السرير اهي، وبتقول لي اقول لك لو فضلتوا موجودين هنا لحد بكرة الشقة هتولع بينا. في اللحظة دي لقيت نور الشقة كله قاعد بيرتعش، وبعدها النور قطع تاني. مسكت سلمى بسرعة في ايدي وطلعت التليفون من جيبي ونورت الكشاف بسرعة، وصحيت هبة وندى بسرعة وقلت لهم: يلا احنا لازم نمشي حالا. وطبعا هبة وندى قاموا مفزوعين، مش فاهمين اي حاجة، وقاعدين يقولوا لي: في ايه مالك يا احمد، في ايه؟ بس انا في اللحظة دي ما كانش في دماغي حاجة غير اننا نمشي من المكان ده. ما كنتش قادر اشرح لهم اي حاجة. بعديها جرينا كلنا على باب الشقة، وخدت المفاتيح من على الترابيزة. بس وانا بفتح باب الشقة المفتاح كان معصلج، كأن حد ماسك المفتاح وبيلفه عكس اتجاهي. في اللحظة دي لقيت سلمى بتقول لي: بابا، في مية سودا طالعة من أوضة جده. واجهت الكشاف بسرعة على الأوضة، لقيت فعلا في مية كتير لونها أسود طالعة من تحت الباب. وقتها أنا لفيت على باب الشقة تاني بسرعة وقعدت أحاول أفتح فيه، والحمد لله الباب اتفتح بالعافية. وأول ما الباب اتفتح سحبتهم كلهم بره الشقة ولفيت عشان أقفل الباب تاني. أول ما لفيت لقيت الست اللي شفتها في المراية دي كانت واقفة في نص الصالة وقاعدة بتضحك لي. دورت وشي وقفلت الباب بسرعة. بعديها نزلنا كلنا جري على السلم بلبس النوم وركبنا العربية، واتحركت بسرعة وأنا جسمي كله بيرتعش. فضلت ماشي بالعربية مش قادر أبص ورايا لحد ما وصلت لطريق مصر اسكندرية الصحراوي. لقيت هبة بتقول لي: أحمد، هو في إيه؟ أنت خليتنا ليه ننزل بسرعة؟ وشنطنا اللي هناك دي احنا سايبينها، احنا سايبين كل حاجتنا هناك. وقتها قلت لها وانا مش قادر اتمالك اعصابي: ما تولع حاجتنا دلوقتي، المهم ان احنا خرجنا من الشقة دي سلام. بعديها طول الطريق كلنا ساكتين، مش قادر اتكلم واقول لهم اي حاجة، لحد ما وصلنا بيتنا في مصر الجديدة. الساعة وقتها كانت حوالي 4 الفجر. ركنت العربية تحت البيت وطلعنا بسرعة البيت. وأول ما وصلت دخلت الحمام على طول غسلت وشي. بعدها بصيت في مراية الحمام وأنا مرعوب، كنت خايف أشوف الست تاني، بس الحمد لله لقيت انعكاسي أنا بس اللي موجود. وقتها أنا ارتحت وقلت لنفسي: الحمد لله، كل حاجة رجعت طبيعية. وعدى حوالي شهر وكل حاجة كانت طبيعية،
وبدأت أنسى كل اللي حصل في شقة خالي. لكن في يوم كده وأنا نايم لقيت سلمى بتصحيني وبتقول لي: بابا، طنط بتقول لك هتيجي إمتى تاني شقة المصيف. وبكده تكون خلصت قصتنا. لو عجبتك القصة متنساش اللايك والاشتراك والشير وتفعل الجرس وتقولك في الكومنتات. أستودعكم الله أصدقائي. سلام.